ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير وفي احسن حال. النهارده معانا وصفة جميلة وسهلة جدا وممتعة. معانا النهارده احلى وصفة بيمبو باسهل طريقة. هنعمل ميني بيمبو والبيمبو العادي. مقاديرنا سهلة وبسيطة: 300 جرام دقيق، 80 جرام سكر بودرة، 130 جرام زبدة او سمنة، معلقة زيت، بيضة، فانيليا، رشة ملح، نص معلقة صغيرة بيكنج باودر، معلقة كراميل. وده السر في اللون والطعم. هنقلب المكونات الجافة على بعض وهنبدأ بالطريقة. هنحط السكر والزبدة ونضربهم كويس لحد ما لونه يفتح والحجم يتضاعف، وبعد كده نحط البيضة والفانيليا ونضرب كويس. ودي من أهم عوامل نجاح أي بسكوت. أهم حاجة هو ضرب الزبدة والسكر والبيض كويس جدا. والسر النهاردة اللي هنضيفه معلقة كراميل، بتدي لون وطعم للبيمبو مختلف ولون ذهبي. ومعلقة الزيت بتخليه مقرمش وهش. وبعد ما ضربنا المكونات كويس جدا هنضيف الدقيق، ويدوبك هنديله ضربة لحد ما يلم العجينة. وده شكل العجينة. هناخد العجينة ونسيبها ترتاح نص ساعة في التلاجة، وهنبدأ نفرد العجينة بسمك نص سنتي، وهنبدأ نشكلها بالمقاسات اللي احنا عايزينها. هنحط كيس ونفردها بسمك نص سنتي، وهنبدأ نقطعها بالقطاعات المقاس اللي احنا عايزينه. وبعد كده هنبدأ نحطها في الصينية. هنكون مجهزين الفرن ويكون سخن قبلها على درجة حرارة 180، وهنحطه في الرف الأوسط لمدة من 10 ل 12 دقيقة. هيطلع لونه ذهبي وشكله جميل. وده شكلها بعد ما اتشكلت في الصينية، وهنجهزها ونحطها في الفرن. وده شكلها بعد ما طلعت من الفرن، لونها ذهبي وشكلها جميل جدا. وهنبدأ في تزيينها. نبدأ نحشيها جناش أو نوتيلا، وبعد كده هنجيب شوكولاتة نسيحها ونغطس فيها البسكوت. وده الشكل النهائي ليها. يا رب تكون عجبتكم. مستنية دعمكم للقناة بلايك وشير وسبسكرايب، وكل جديد هتلاقوه عندنا بإذن الله بأحلى وأجمل الوصفات.